السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي داير الصحة؟ كلشي بخير؟ نهار جديد، vlog جديد. اليوم في المدينة جامع الفنا ومعايا اسماء بعد غيبه طويله. سلام، ça va؟ بخير عينيا. شو هذا؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وبصحه مزيانه وانتم معنا. المهم احنا معاكم وانتم معنا. المهم فيما مشينا انتم معنا ان شاء الله. ونخليكم مع بعض اللقطات من جامع الفناء. هي مسكينه الصومعه اللي طاحت في الزنزال ديال مراكش، وهذا الجامع الاخر اللي طاح بسبب الزلزال، خربوش، جامع خربوش. ايه والله يلطف بينا، الله يكتب علينا مكاتب الخير. واحد العجاجه الخوت، عرفتوا واش كتسمعوا ولا لا؟ المهم انتم معنا ان شاء الله. حنا جايين هنايا بغينا نتساراو شوية وانتم معنا واحد المفاجاة ان شاء الله. وهي لا مريم ولا هادشي. وهنايا بغيت نشارك معكم بعض الاكسسوارات ديال العيالات. هادشي علاش جينا للمدينة، هذا هو surprise اللي قلت لكم. المهم واحد ال projet ان شاء الله، الله يسر الاخت ديالي فيه يا ربي. وهنايا ان شاء الله الرحمن الرحيم غتبدا هاد ال projet. دعواتكم مع ربي يسر ليها يا ربي ويسر الجميع يا سيدي ربي. كاع اللي بغى شي حاجة الله يوفقوا ليها يا ربي. ونخليكم مع الصور. العراقي هذا. المهم جينا نتغداو انا واسومه. شوفي. وانتم معنا تناخذوا شي اش غناكلو. المهم هما les prix اللي معمر، صراحة عندهم les prix raisonnables. يلا شي غادية. المهم مشات تاخذ لينا la commande وترجع. وخدينا الشاورما poulet، صراحة كتحمقني. صحة وراحة اسومه. يعطيك الصحة. صراحة عندهم وكرة على ديال اللي كناخدها في الأحداث هذه كتكون عامرة. وصلت المطار، دايرين الإزعاج، إزعاج الخط، إزعاج. نعتذر عن الإزعاج الخوت، المطار مسكين. دعمونا دعمونا، ديروا شي طوموبيل. والله. شي محسن يتبرع علينا بشي طوموبيل كاع. وانا غنقول لكم مع السلامه، الى فيديو لاحق ان شاء الله. عافاكم الخوت، ما تنساوناش من الدعم ديالكم وال partage، ال partage لكاع الاصحاب والحباب ديالكم ان شاء الله الرحمن الرحيم، والله يسر الامور.